هو الذي يصلي
بالمؤمنين رحيما. سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. بسم سبحان الله سبحان الله. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. سبحان الله. فإن ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. سبحان الله. فإذا وإلى